اساسا اول شيء طبعا وقت صار اول شيء قبل ما تكون جمهورية هي شكلت مملكة. الملك فيصل هو كان يعني كان بكلف بمسالة يعني الملكية. سوريا كانت ملكية، كان اسمها المملكة السورية، ما كان اسمها يعني عربية، ما موجود كلمة عربية فيها. لكن هي ما استمرت يعني اقل من 9 اشهر بتوافقات بين الانجليز والفرنسيين. الانجليز الفرنسيين طلبوا من الانجليز سحب هذا الملك وسحبوه سلموه دولة العراق، وهون تحولت بعد منها سوريا لشكل الجمهوري. لكن البدايات كانت تحت الانتداب الفرنسي، وطبعا هن اقترحوا انه يكون في يعني قيادة لها سوريا، جمهورية سورية، وتشكلت يعني محمد علي العابد شكلها كجمهورية سورية وليست عربية. يعني كلمة العربية لم تضاف الاسم الجمهورية إلا فقط بفترة أول مرة أضيفت إلى بفترة الوحدة، صار اسمها الجمهورية العربية المتحدة. الإقليم سوريا يكون الإقليم الشمالي ومصر الإقليم الجنوبي، وبعد منها اجى يعني الانفصال، رجعت للجمهورية السورية لأنه الانفصال أعاد كل شيء كما كان قبل الوحدة.